بتشتكي دايما ان شعرك بيقع بمناسبه ومن غير مناسبه، كل ما تروحي للدكتور يقول لك نفسيه، وبتجيبي حاجات كده بمليون جنيه من عند دكتور الجلديه وفي الاخر ما بتجيبش نتيجه، بيديكي حبوب ملهاش اي لزوم، بيديكي سيرم ملوش اي لزوم، بيديكي زيت غالي جدا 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 وما بيعالجش عندك اي حاجه. انا جبت لك النهارده حاجه 3 بالله العظيم هتدعوا لي عليها لغايه لما يعني بصوا تقولوا بس. تمام. الوصفه دي عباره عن ايه؟ هقول لكم الاول هي بتعالج ايه. بتعالج الصلع الوراثي، بتعالج الثعلبه، بتعالج مثلا لو انت عندك اكتئاب وحياتك عامله زي سواد الحلل وشعرك بيقع على طول ما فيش تنبيت وشعرك خلاص بداتي تبقي قرعه. انا عامله لك الوصفه دي. نسمي كده بالله ونصلي على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. اول حاجه خالص خالص هجيب لكم المفيد. بصوا دي بصلايه هي كبيره متقطعه وعليها 5 فصوص ثوم متقطعين مكعبات. اكتبي ورايا يا ستي الكل. قرن فلفل شطه لازم يكون حار، لازم يكون حار. طيب ما عندكيش شطه حاره هتعملي ايه؟ هتجيبي الشطه السوداني او الشيلي فليكس اللي هو ايه هوريهولك دلوقتي اهو. شيلي فليكس ده فلفل حار يا جماعه مجروش اللي احنا بنقول عليه الفلفل السوداني ده. هتحطيه في الحله كده مع قرن الشطه اللي احنا نزلنا عليه. معايا قرنفل. تمام. هناخد حبه قرنفل حلوين اهو قد مثلا ايه معلقه كبيره كده. قرنفل حصى حبه. معايا زعتر روزماري معذره روزماري. بصوا روزماري اهو شايفينه يا جماعه اهو. خلصنا؟ لا مش خلصنا. اهم مكون الكركديه وما ادراكي ما الكركديه. بصي تاخدي كده حفنه في ايدك قد كده بالظبط وتنزلي عليهم في الحله دي. تمام. وعندي مكون تاني محدش يتوقعه وده فعلا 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 هيعمل حاجات غير اللي انا قلتلك عليها. ايه هي بقى؟ اللي عندها قشره بتبقى عامله زي الكريمه كده في الشتاء وبتبقى عامله زي الحبوب في الصيف. اللي عندها قشره كده بتبان من هنا يا جماعه من الاطراف هنا او من الشعر من النص او من اي مكان وبتضايقها، اللي بتهرش كتير في شعرها، اللي دايما عندها اكزيما في شعرها. الحل الجنزبيل الاخضر. ايه ده يا هلا المكونات اللي تحرق في الراس دي؟ تحرق في الراس. انا عايزاها تحرق في الراس. هتقولي لي ليه عايزاها تحرق في الراس؟ هقول لكم يا جماعه دي هتنشط الحبيبات الصغيره اللي انت لما تروحي للدكتوره تقول لك انت عايزه بلازما. لا هي دي البلازما البيتي، هي دي البلازما البيتي. انت ما تعرفيش البلازما بره عامله ازاي، هتنفعك ولا هتضرك. شعرك هينبت بعد قد ايه؟ الشعر لو ما نبتش بعد شهر، لو ما نبتش كده وطلع لك بيبي هير بعد شهر ابقي تعالي حاسبيني، تعالي قولي لي لا وصفتك ما نفعتش. الوصفه دي انا متاكده وواثقه مليون في الميه ان انت هتعمليها كل لما تخلص لشعرك. المهم انا مش عايزه اطول عليكم الفيديو علشان يبقى في فيديو كده لطيف خفيف. هناخد قطعتين من الجنزبيل زي ما هما كده اهو. بصوا اهو قطعتين من الجنزبيل. تمام. هنشوف بقى هنعمل ايه بعد كده. هنزود عليهم لتر من الميه. دي كل المكونات ونغطي عليها وهنحطها على نار تغلي ما بين 10 دقايق ل 15 دقيقة على نار هادية مش على نار عالية. وهنشوف هنعمل فيها ايه بعد كده. بصوا بقى بعد الخليط لما خلص هو ايه لسه في يعني ايه حرارة، في حرارة بس انا هوريكم دلوقتي الخليط. بصوا لونه عامل ازاي. بصوا خطير خطير خطير. استنى بصوا انا هصفيه اهو. بسم الله. بصوا بصوا لونه عامل ازاي. خطير خطير خطير. هنعمل فيه ايه دلوقتي هقول لكم. فين الازازه اهي. بصوا احنا كده صفيناه. دي البخاخه اللي احنا هنستخدمها واهي بخاخه جميله حلوه حلوه حلوه. تمام. بصوا بقى هنصفيه كده.
بصوا اللون. كفايه كده، دول حبه صغيرين هم، بس هحطهم برضه بس. ده الخليط يا جماعه، ده خليط تقريبا نص لتر، اللتر عمل لنا نص لتر. طيب هنعمل ايه؟ هتضيفي اي زيوت انت بتحبيها للشعر، بس مقدار صغير جدا جدا. انا مش عايزه مقدار كبير بحيث ان الزيت ما يدخلش جوه فروه الراس، لا انا عايزه حاجه تهدي الفروه. مش عايزه الشطه والجنزبيل والفلفل يخلوا الراس تتهيج. انا مش عايزه اي واحده عندها حساسيه شديده تستخدم المنتج ده وتحط نفس المقدار. ما تحطيش شطه، استغني عن قطعتين الجنزبيل بقطعه واحده. انا قلت لكم عشان ما ترجعوش تقولوا هاله قالت ولا عمل لنا حراره ولا بهدل لنا دماغنا والكلام ده كله. تمام؟ الوصفه دي يعني خطيره خطيره خطيره، ما تستغنوش عنها. هتستخدموها ازاي هقول لكم دلوقتي، بس قبل اي حاجه هنضيف عليها اضافه بسيطه جدا. تجيبوا اي نوعين زيت من عند العطار، زيت خروه، زيت جرجير، تمام؟ اي زيوت للشعر حلوه هاتوها، اللي هي بتبقى الازايز دي. انا عندي زيت الجرجير وزيت الخروه خلص بصراحه، فهضيف عليها بصوا يعني حاجه لا تذكر، نص معلقه صغيره جدا جدا. تمام؟ وهنيجي كده ونقفل اهو. ماشي؟ هتستخدميها ازاي بقى؟ هنرجها كده، على فكره هي سخنه جدا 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 فوق ما تتخيلوا يا ولاد. بصوا هي بخاخه، بخاخ. هتبخي بقى على تفتحي راسك كده، يعني الفروه بتاعه شعرك، وتقسميها كده، تقسمي شعرك وتبخي بالبخاخه. كل ما تقسمي تبخي من فوق لتحت، بس بعد لما الخليط ده كله يبرد تبيتيه لتاني يوم. تمام؟ مفيش اي مشكله. عاده انا بسيب الخليط ده كله لتاني يوم بعد ما يغلي متغطي عليه لتاني يوم الصبح، بس علشان عايزه اخلص الفيديو فانا حبيت اعمله معاكم. تمام؟ هترجي كل مرة هتستخدمي فيها الخليط ده هترجي الازازة، هترشي على شعرك بالطول، وبعد لما تخلصي شعرك كله اعملي تدليك في شعرك او في فروة الراس بشويش بشويش بشويش، وترشي منه على اطراف الشعر. تمام؟ لو عندك الشعر هايش شوية، فيه هيشان كبير كده او متضخم عندك كده، بترشي منه. طيب هتستخدميه كام مرة في الاسبوع؟ اول لما تستخدميه اول شهر تستخدميه 3 مرات في الاسبوع. هتستخدميه ازاي؟ اول لما تصحي من النوم، طبعا انت هتغسلي شعرك بالليل وانت عارفه ان انت هتغسلي شعرك بالليل. اول لما تصحي من النوم تعملي بيه شعرك كله، شعرك كله، كل حته في شعرك، كل حته في راسك، الاماكن الفاضيه دي. بصي رشي وادعكي في دماغك، رشي واعملي مساج وسيبيه، ولما تخلصي الناحيه التانيه ارجعي للمكان الفاضي في شعرك، هتلاقي نتيجة مذهلة. المكان هيحمر، عشان تكونوا عارفين المكان هيحمر. ممكن تهرشي شوية، لازم تسيبيه على شعرك في الأول 4 5 6 7 ساعات زي ما انت عايزة. الشهر التاني هتسيبيه ساعتين فقط لا غير، الشهر التاني هتسيبيه ساعتين فقط لا غير. ده استخدام يوم كامل، تستخدميه من الصبح لغايه بالليل كانك حاطه حنه على شعرك. ويا سلام لو حطيتي بقى اي حاجه على شعرك وغطيتي شعرك وسيبتيه كده يتفاعل مع شعرك، شعرك هينشف شويه بسيطه جدا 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 جدا. عندنا حمام الكريم، عندنا البلسم، عندنا شامبو، عندنا زيوت طبيعيه ممكن نستخدمها. ايه هي الزيوت الطبيعيه؟ زيت جوز الهند، ممكن تجيبي زيت مثلا بالروزماري من الصيدليه، اي نوع زيت، اي نوع زيت. انت دلوقتي بتصلحي ما افسده الظهر. تمام؟ بتصلحي ما افسده الظهر. فتعالي على نفسك وهاتي حاجه نظيفه لشعرك، استخدمي مواد طبيعيه، ما تستخدميش الحاجات اللي انت مش عارفه اصلها، الحاجات اللي عند الدكاتره، الليزر في ناس بيجي معاها نتيجه وفي ناس لا. في ناس بيبقى عندها صلع وراثي، في ناس عندها ثعلبه من وهي صغيره، في ناس من كتر ما هي بتشد شعرها وشعرها كان تقيل الاماكن دي كلها بتفضى الاماكن دي كلها فاضيه فاضيه كده، وفي النص هنا تحسوا ان هي قرعه من كتر ما هي بتشد شعرها. ده علاج، ده علاج سحري، علاج سحري ما تستغنوش عنه يا بنات. تمام؟ ويا رب اكون فدتكم،
واللي هتستخدم الوصفه تيجي تقول لي عملت ايه في شعرها.